السلام عليكم، معكم حمزة جيمر. والنهاردة نلعب ماب دورز وهدفنا نوصل 1000 مشترك. لو ما اشتركتش مش هتاخد مصاصة، فعشان تاخد مصاصة اشترك. بهزر يعني لازم تشتركوا، ودي نسبة اللي مش مشتركين في القناة، لازم تشتركوا. ويلا نبدأ. حلو. دلوقتي بدأنا الجيم، مستنيين بتاع يعني. يلا ندخل. ناخد المفتاح وننزل. يعني لو في حد عنده نصايح في لعب دورز عشان معرفوش اوي، يعني يكتب في الكومنتات. ده يعني أول فيديو ليا في القناة، يعني لو سمحتوا اشتركوا. حاجة بس معلش. بس على الصوت. هقطع بس الفيديو هو رجعنا لكم المكان، ومعرفش ده جالنا منين. ده لازم نروح بسرعة. اضرب ب10. المعلومة الوحيدة اللي انا اعرفها عن دورز ان الوحش اللي هو معرفش اللون الاسود ده بيجيلنا بعد الدور العاشر. مش فاهم. حمزة ده الباب. حمزة ما تعالى. انا عارف الحتة دي. لازم نجيب مفتاح.
احنا دلوقتي لقينا المكان. حمزة المفتاح إيزي. دلوقتي اما احنا نفتح الباب. انا عارف الحتة دي. وخسرنا، مقدرناش نختم اللعبة، على الأقل يعني ضلنا 6 دقايق أو يعني 8 دقايق. يعني أنا تعبت، وإن شاء الله أصور لكم فيديو تاني عن الجزء التاني عن دورس. ممكن أعمله لايف أو فيديو، فيعني لسه هقرر. يعني دعمكم عشان أو يعني اكتبوا في التعليقات عايزين ايه وأنا هعمله. ومتنسوش بس أهم حاجة تدوسوا اللايك والاشتراك وتفعلوا جرس التنبيهات، وهسيب لكم لينك يعني لينك التيشيرت بتاعي أو حاجة عايزين يعني تشتروا لونه أحمر زي اللي أنا كنت لابسه ده في أول اللعبة. ومع السلامة.